هذا عنده جواز عراقي، هذا عنده قرينة في العراق. ليش ما تقولون فيه هذا عنده قرينة وعنده جواز إيراني؟ ليش ما حد فيكم يحكي إنه عنده جواز سعودي؟ ليش سوري؟ ليش الانتقاص من حق العراق؟ ليش؟ شنو العقدة اللي عندكم؟ شنو المشكلة اللي بينكم وبين كل من ينتمي بأصوله إلى العراق؟ قلناها مليون مرة، قالوها شيوخ، قالوها أهل هذا البلد، كلنا عيال قرية وكل من يعرف خيه، اللي من العراق، اللي من إيران، اللي من السعودية قبل لا يسمونها السعودية، من نجد، اللي من بر فارس، اللي من الشام. ايش فيكم معلقين عليها؟ لا هذا عنده جواز عراقي. ايش فيك مع العراق؟